لا الشريف، اغلب المناسبات اللي كيبداو يصلوا فيها الشباب شنو هما؟ غالبا يا اما الاوقات التزكويه العظيمة يا اما اوقات الافتقار. الاوقات التزكويه بحال شهر رمضان، تيجي الطاقة صافي خصني نصلي. او هو بطبيعة الحال الامر ان الشياطين صفدت. الحديث معروف ان الشياطين تصفد في رمضان، بمعنى كيبقى هو ونفسه، والحمد لله حيت هو فيه خير تيبدا يصلي. ومن الخطا اننا نقولوا للشباب ما تبقاش حتى يجي رمضان تصلي، هو اللي العام كله مخلي الصلاة وجا حتى رمضان بغى يصلي راه منافق. لا الشريف، لماذا تتحدث عن نيات الناس؟ خلي السيد يصلي. اي في الشر قول لي علاش هذه وعلاش، لكن في الخير خليها سيدي يصلي. ايضا من المناسبات التزكويه عندنا المناسبات اللي هي كتكون صعيبة على الشباب. كتلقى انسان مات ليه شي واحد في العائلة، او لا وقع في شي ازمة نفسية، او لا قرب شي امتحان، بمعنى كيحس بالدقه. ملي كيحس بالدقه تيقول شنو هو المرجع ديالي في الحياة؟ شنو باش يبقى تفلى؟ لا، تيبدا يبان ليه الله سبحانه وتعالى، وتيكون بحال المثال القراني ديال هذوك اللي وحلوا في الشتاء، وحلوا في العواصف وسط البحر، وبداو كيسالوا الله عز وجل. قال الله عز وجل: فلما نجاهم الى البر، فلما نجاهم الى البر نسوا ما كانوا يدعون الله اليه. فالانسان ملي يحتاج الله عز وجل، يا ربي سبحانه وتعالى معك، صلي. ولكن ماشي هي كيف تمشي هذاك الموسم التزكوي اللي هو رمضان، او لا يمشي ذاك الموسم اللي كنتي انت عايش فيه واحد الازمات وربي ينفس عليك، نسى الله عز وجل.